احنا اتفقنا. لو انتوا اللي جايين تقولوه ده هيضايق بابا فانا رايي انه يتاجل. احنا ما صدقنا نفرح. وتأجل ليه؟ ما احنا فرحنا كفايه. يلا عمونا بالمره. احنا قررنا نهاجر اسبانيا. تهاجروا؟ مين بالظبط؟ احنا التلاتة وزكريا واخواته حلقوه. وهتاخدوا ولادكم معاكم ولا؟ كلنا يا بابا. كان قلبي حاسس، كان في اشارات بينكم بقالها فتره مش مريحاني. بابا احنا مش عارفين نعيش هنا، مش عارفين نتعامل مع الناس اللي حوالينا. النجاح محدود والطموح معدوم. الفساد حوالينا كتير ومش قادرين نجاريه. من حقنا بقى نجرب في حتة تانية. عايزين نهيئ لأولادنا مستقبل أحسن. أمكم لما سابتني ما كانش بإرادتها. ميسة ماتت ودي إرادة ربنا. لما انتوا عايزين تسيبوني بوعيكم وبإرادتكم. قبطان السفينة خلاص كبر وعجز. عايزين تنطوا وتركبوا غيرها وتسيبوه لوحده. مش هنسيبها علشانك يا بابا. لو السفينة بتغرق مش غلط ننط منها وناخدك معانا. قبطان السفينة عمره ما هيسيبها حتى لو غرقت وبقت في القاع. هيبقى عنده أمل إنه ينقذها. عايز أعرف انتوا عايزين تسيبوا البلد ليه؟ عايزين تسيبوا البلد وتسافروا مكان تاني ليه؟ ربنا خلق الأرض كل مكان فيها كل شبر زي التاني. الفرق هو الإنسان اللي عايش عليها. لو الناس كويسين سابوا البلد دي هيسيبوها للأسوأ منهم. يا ريت الأسوأ منهم هم اللي يهاجروا ياخدوا جنسية تانية عشان البلد تنضف. يا أنكل خلينا نجرب ولو فشلنا هنرجع. بعد ما تكونوا قطعتوا كل الروابط الأسرية وانت جاية تفرحيني؟ أنا حامل. اللي في بطنك ده يا هانم مش هعرفه وهو مش هيشوفني، ولما يرجع بلده هيبقى غريب. انتوا في منتهى الأنانية، بس أنا مش هبقى أقل منكم. يلا سافروا، هاجروا، اعملوا كل اللي انتوا عايزينه. نفذوا خطتكم اللي كنتوا بتدبروها بقالكم مدة. عشان كده كنتوا بتشجعوني ان انا اتجوز واسافر عشان تبرروا لنفسكم هجرتكم. ما تزعلش منهم يا ونيس، احنا مش هنعيش لهم كتير. احنا كمان هنهاجر بس لتحت.